من أزيد من 50 شخص. الرسائل الأخيرة التي أرسلتها صاحبة 22 ربيعا وهي عالقة وسط الثلوج تظهر سياراتها وهي شبه مغطاة بالجليد. ماتت تايلر بعد أن حاصرتها العاصفة لأزيد من 30 ساعة وهي تحاول الاتصال بفرق النجاة. وقد أوضحت شقيقة أنديلا الكبرى أن أختها كانت تحاول الاتصال بفرق النجاة ووصول الشرطة للمساعدة، وأيضا فإنها كانت تخطط للنزول من السيارة والمشي في حالة فشل وصول فرق النجاة. ومع مرور الوقت أصابها الذعر وتملكها الخوف، وظهر ذلك في الرسائل الفيديو التي أرسلتها لشقيقاتها بعد أن اكتشفت أن الخروج من السيارة مستحيلا، وبعد أن أصبحت السيارة شبه مغطاة بالثلوج وفي انتظار فرق المساعدة التي استحال قدومها. ماتت تايلر وهي متجمدة. لاحقا اكتشفت جثتها ونقلت إلى المستشفى بعد فوات الأوان. اللهم احفظنا يا رحمن يا رحيم.